السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابن العم علي كورو من قرية الحور. قرية الحور مشهورة بالزراعة، تفاح، جميع أنواع الفواكه موجود فيها. قرية الحور من الأكراد، أصلها كردي، بس للأسف اللغة الكردية غير متكلم فيها. يا ريت. والضيعة مدمرة في شكل كامل من الفاسد بشار الأسد، من نظام فاسد بشار الأسد. والضيعة مؤلفة من بيت الصهيوني، وفيها بيت ديبو، وفيها بيت دبلو. هذه الضيعة مؤلفة من 70 بيت، والآن الضيعة بشكل دمار دمار.